عسلامة، أنا مبروكة وهذايا the first episode متاع I hate capitalism but I love spending money، وين باش نشارك معاكم كل جمعة في شنو exactly نصرف فلوسي، بحكم عندي compulsive shopping. ونحب نقول لكم باللي راني حاولت نعالج الحاجة هذه، اما spending money طلع لي الدوبامين ويفرحني، so to be honest فمش حتى حاجة تستاهل باش اني نشد فرحتي عليها. الدنيا فيها الموت. I saved a lot of money last year, so this year I'm gonna spend more money. بالطبيعة قاعدة نكذب على روحي باش ما نحسش بالذنب اني قاعدة نصرف الفلوس على حكايات فارغة. Never mind. اما ترند على ال social media مكسر ال social media عنده عامين، وهو الترند بتاع realistic fruits، ولا كما يسموهم بالفرنسي les trompe-l'œil. نحب نقول لكم عمري في حياتي ما جربتهم، على خاطر to be honest مش ما نحبش نجربهم، اما في المدينة اللي نسكن فيها ما كانوش يبيعوا فيهم. كان ال période الاخرى وليت نشوفهم على ال social media يبيعوا فيهم. To be honest مش ما نحبش نجربهم، اما في المدينة اللي نسكن فيها ما كانوش يبيعوا فيهم. كان ال période الاخرى وليت نشوفهم على ال social media يبيعوا فيهم. So اليوم باش نمشوا لل bakery باش نشري كعبات وباش نجربهم معاكم. Let's go, let's go. فوق محلاه الضوء نتاع الاسانسور. الدنيا سخونة مش normal، وحضرة جنابي قررت اني نلبس black. لل bakery اللي باش نشري منها normalement بعيدة حكاية 800 مترو على رجلي، donc بالنسبة لي ماهيش بعيدة برشا، خاطر مستانسة نمشي برشا على رجلي، مش لازم نبقى ناخذ في الكار ولا حاجة، يعني باش نمشي على رجلي. حاسيلو قريب نوصل. نحب نقول لكم باللي قبل ما نمشي كلمتهم وسالتهم، قلت لهم est-ce que عندكم trompe-l'œil؟ قالوا لي اي راهو عنا، باش هكا انا ما نمشيش على الفارغ، نمشي وما نلقاش. بعد ما خرجت تفكرت باللي ما عملتش sunscreen على ال tattoos نتاعي. الحاجة هذه ديما ننساها. الدنيا ولا تريح، it's okay، ديما احسن من السخانه. Normalement مازالوا لي حكاية دقيقتين 3 دقائق نوصل. Normalement وصلت. زرنا Posso ordinare? Grazie mille. في ال bakery ما نجمتش نصور على خاطر الطفلة ما حبتنيش نصور، sinon خذيت 4 pieces et to be honest غاليين. نروح للدار ونقول لكم قديش خذيتهم. بصراحة غالي، ما نعرفش if it's worth it ولا لا. Even though نحب نصرف فلوس، مخي ماهوش مستوعب ال price اللي خلصته. Sinon توا قبل ما نروح للدار لازمني نتعدى نشري هذوكم اللوحات اللي يرسموا عليهم، خاطر وفولي في الدار ولازمني نشري حاجات للدار ناقصيني. بعد نروح نجرب معاكم les trompe-l'œil اللي خلصت عليهم كلوة. No, I'm kidding، مش كلوة، mais quand même غالية. نمشي ناخذ حاجة. بالبهريقي على خاطر الدنيا سخونة مش normal. Ciao, avete granite? Ok, posso prendere un misto tra fragola e limone? Sono indiano, io ho un negozio di indiani. خديت ليمون و fraise promessa. نمشي توا نتعدى ناخذ الحاجات الاخرين اللي ناقصيني ونروح للدار. ما فماش لوحة تاع الرسم فما كان هذا صغار برشا. نمشي لل Chinese، هما تلقوا عندهم حتى حليب الغولة. خديت زوز لوحات متاع رسم وكملت خديت قلم رصاص على خاطر ما عنديش قلم رصاص في الدار، معهم براية و gomme. تو نمشي نخلص ونروح على روحي على خاطر ما عادش نجم. روحت لدار وتوا جا وقيت اني نجرب les trompe-l'œil finally، شوفوا if it's worth it ال price نتاعهم ولا لا. نوريكم شنو خديت. نحب نقول لكم بلي الفرمبواز طاحت، دخلت بعضها شويه، but it's okay. Sinon خديت كاكاو، framboise، mango، pistache. بصراحة الحجم نتاعهم صغير، توا وقيت اني نجربهم. باش نبدا بالفرمبواز، باينة اللي ما يجيش تتقرمش. عادية عادية، و à part ça ما فيهاش مطعم فرمبواز في الشكل. فرمبوازة المطعم مش فرمبوازة، معبية بال crème fraîche، I think فانيليا هذه، وهذه ال base متاعها biscuits. Honestly it doesn't worth ال price اللي خلصت عليها. قررت اني نجرب الكاكاو، الكل يتلزق من برا. بنين، مطعمه كاكاو شوكولاتة، يتقرمش شوية من برا، وال base متاعو، يا ال base متاعو biscuits كيما الاخرى. احسن شوية من ال framboise، mais quand même ما يستاهلش ال price هذاكا. خليت احسن two pieces للاخر اللي هما ال pistache وال mango. عندي توقعات عالية، so let's see. ال pistache بنين، مطعمه pistache، تقرمش شوية مش برشا، still ما يستاهلش ال price اللي حاطينه ليه. نتعدوا لاخر وحده واللي هي المانجو، في الاخر نقول لكم قداش خلصت عليهم. اخر واحده هي المانجو، let's see كان على الاقل هذه تستاهل. بنينه، مطعمها مانجو، تتقرمش شويه اما ما تستاهلش ال price اللي حاطينه ليها، لا هي لا الاخرين. To be honest it's a big fail وما يستاهلوش ال price اللي خلصتوا ليهم. Sinon هذه ال ticket they have different prices، زوز حقهم 9 اورو الواحدة وزوز الاخرين حقهم 10 اورو الواحدة، donc total 38 اورو. 38 اورو ما همش بنين. I think ما يستاهلوش ال hype اللي عليهم. ما نعرفش، نحسهم overrated و overpriced على الاخر. Like big fail. هذه كانت ال experience نتاع اليوم. نجم نقولوا اللي فلوس اليوم صرفتهم خساره. Sinon اعطوني رايكم في الفقره هذه نتاع I hate capitalism but I love spending money. اعطوني افكار على حاجات تحبوني نجربهم معاكم. اكا. Bye.